السلام عليكم. اذا بعد ما كملنا لو كور دي زاكسيون ميكانيك غنقدم لكم هاد لا سيري ديكزارسيس اللي فيها 3 زيكزارسيس مهمين ومختلف واحد على الاخر. اول غادي نشوفوا لو سيستيم étudié et les forces extérieures et intérieures. في التمرين الثاني غادي نشوفوا ان كور سور ان بلان هوريزونتال، وفي التمرين الثالث غادي نشوفوا لو كور سور لو بلان انكليني. La figure suivante présente un fil F attaché à un support où est suspendu un corps solide C de masse M. La masse du fil est négligeable. شنو عندنا في هاد لا فيغور؟ عندنا واحد لو كور سي، واحد الجسم سي معلق في واحد الفيل، في واحد الخيط، وهاد الخيط متصل مع واحد سيبور هو حامل. Faire l'inventaire des forces appliquées au système C. يعني نشوفوا القوى ولا نجردوا القوى اللي مطبقه على هاد السيستم سي. يعني لو سيستم étudié هو المجموعه المدروسه. في الحاله الاولى غادي ناخذ المجموعه المدروسه هو لو كور سي، لان في هاد الحاله غادي ناخذ لو كور سي. السؤال الثاني غادي يبدلوا لنا لو سيستم étudié ب لو فيل اف. والمره الثالثه غادي نشوفوا لو سيستم étudié هو لو سيستم كور بلس فيل. اذا نشوفوا في هاد الحالات كاملين واش غادي يتبدلوا لي فورس اللي كيتطبقوا على كل سيستم étudié. نبداو ب لي فورس كي سابليك سور لو سيستم سي. سي لو كور، ديما لو سيستم كنديروه اونتر غيومي، يعني سون لو بوا كاين لو بوا دو كور سي، يعني الوزن ديال الجسم سي اللي كتطبقوا لا تير سور لو كور سي. هاد لا فورس اللي كتطبقها لا تير هي c'est une force extérieure parce que la terre n'appartient pas au système étudié اللي هو le corps C. كاين la force exercée par le fil sur le corps C. C'est une force extérieure. علاش؟ parce que le fil ما كينتميناش لهاد المجموعه اللي كندرسو اللي هي لو كور سي. غندوزو الحاله الثانيه فاش يكون لو سيستيم اي لو فيل. نفس الشيء لا فورس اكزercée بار لو سيبور، كاين هاد لا فورس هادي اللي كيطبقها هاد لو سيبور، سي اون فورس اكستيريور حيت ما كتنتميش لهاد لو سيستيم étudié. كاين لا فورس اكزercée بار لو كور، سي اون فورس extérieur حتى هي. دابا غادي ندوزو للحاله الثالثه فاش غادي ناخدو لو سيستيم étudié سي لو كور بلس لو فيل. اذا فاش خدينا لو كور بلس لو فيل كاين لو بوا دو كور سي، كاين القوه وزن الجسم سي. علاش ما ذكرناش؟ هو نورمالمون كون كان هاد لو فيل عنده واحد لا ماس راه خصنا نقولوا هاد لو بوا دو كور سي اي دو كور اف ولا دو فيل، ولكن حيت قالوا لنا في لي دوني لو فيل لا ماس دو فيل اي نيغليجابل. يعني فاش كتكون لا ماس نيغليجابل ما كنهضروش على لو بوا. داكشي علاش ما درناش parmi les forces qui s'appliquent sur le fil. اذا كاين لو بوا دو كور سي، وكاين لا فورس exercée par le support، وكاين لا فورس exercée par le fil sur le corps et la force exercée par le corps sur le fil. دابا الا جينا نشوفوا واش هاد لي فورس extérieur ou intérieur. Il a خدينا le poids du corps. Le poids, c'est une force extérieure parce que la terre n'appartient pas au système fil-corps. La force exercée par le support. إذا هاد le support, هاد الحامل هذا n'appartient pas au système étudié. Alors la force qui exerce, c'est une force extérieure. Ok, il a la force exercée par le support, le fil sur le corps, c'est une force intérieure parce que le fil appartient au système fil-corps. Alors la force, c'est une force intérieure. Ok, la force exercée par le corps sur
le fil, c'est force intérieure parce que le fil appartient au système fil-corps. إذا هذا هو التمرين، هو بسيط كيبين لنا غير كيفاش نجبدو هاد لي فورس وكيفاش نصنفوهم الانتيريور و اكستيريور. الا كانوا كينتميو لو سيستيم étudié راهم intérieur, des forces intérieures. Il a qu'on n'appartient pas au système étudié, راهم des forces extérieures. L'exercice 2, on considère un corps solide C, de masse M est égal 408 grammes, son poids P est égal 4 newtons et en mouvement sur un plan horizontal. إذا عطاونا واحد le corps, عطاونا la masse ديالو, le poids, وعطانا le sens de mouvement. هاد le corps إذا هو محطوط على واحد le plan horizontal. السؤال الأول, calculer la valeur de l'intensité de pesanteur dans le lieu où se trouve le corps C. إذا عطاونا في السؤال الأول أننا نحسبوا l'intensité de pesanteur يعني G. السؤال الثاني, sachant que le contact entre le corps C et le plan se fait avec frottement et que l'intensité de la composante normale de la réaction Rn est égale 8 newtons et celle de la composante tangentielle RT est égale 6 newtons. A. Calculer l'intensité de la force R exercée par le plan sur le corps C. B. Quelle est la valeur du coefficient de frottement? C. Représenter les deux forces P et R en utilisant l'échelle. Données ديالنا اللي عطاونا C, la masse est égale 408 grammes, le poids est égal 4 newtons, Rn est égal 8 newtons et Rt est égal 6 newtons. Alors la première question, c'est de calculer l'intensité de pesanteur. Alors on a P est égal 1 fois G. Alors G, c'est P divisé par M. On a P est égal 4 newtons, mais M est égal 408 grammes. شنو خاصنا نديرو لهادي؟ خاصنا نردوها بالكيلوغرام. إلا بغيت دابا نحول الغرام لكيلوغرام، إما كنضرب في 10 على بويسونس موان 3 ولا كنقسم على 1000 ولا كنقسم على 10 على بويسونس 3. إذا شحال كتعطينا؟ سي 0,408 كيلوغرام. ديال l'application numérique ديالي. Alors G est égal 4 divisé par 0,408 اللي غادي تعطينا 9,8 نيوتن divisé par le kilogramme. دائما اي غروندور ندير ليه الوحده ديالو لونيتي ديالو، حيت الا ما كتبتهاش في الكونترول راه كتحيد ليه عليها نص ديال النقطه. يعني اي حاجه ضروري تكون عندها l'unité. Deuxième question, c'est l'intensité de la force R. Alors la force R, كنعرفوا بأن la force R est égale Rn plus Rt. C'est égal la composante normale et plus la composante tangentielle. Alors il a pris les vecteurs نردهم des intensités et شنو العلاقة بيناتهم؟ خاصني R est égal le racine de Rn au carré plus Rt au carré. هادو علاقات رياضيه كيفاش ندوزو من لي فيكتور لي نورم يعني لي انتنسيتي. كنعوض كل حاجه بالقيمه ديالها. سي 8 au carré plus 6 au carré racine de tout c'est égal 10 newton. يعني هاد R est égal 10 newton. Et troisième question, c'est la valeur du coefficient de frottement. Et باش نحسب la valeur de coefficient de frottement, هذه هي la règle اللي كندير. c'est K est égal, هذا K هو le coefficient de frottement est égal tangente phi. Tangente phi c'est l'angle de frottement. يعني كيكون عندي إلا كان عندي le contact entre le corps et la surface avec frottement يعني باحتكاك راه كتكون ار ما كتكونش نورمال وكتكون انكليني دان لونغل في. اذا باش نحسبوا طونجونت في راها ار تي سور ار ان. اذا هاد العلاقه اللي تحفظوها هكا
ولكن راه فاش غادي نرسمو هاد ار غادي نبين لكم علاش كتبنا طونجونت في est égal R1 sur RT. كنعوضو سي 6 divisé par 8 سي 0,75. دابا عندي طون هاد لو كوفيسيون دو فروتمون لقينا 0,75. ممكن ان نحسب هنايا هاد لونغل. اذا ندير في الكالكول سي طونجونت موان دو 0,75. بعد شنو قالوا لنا سي لا ريبريزونطاسيون دو دو فورس بي اي ار، يعني نمثلوهم بجوج. اذا باش نمثلوهم عطاونا ليشيل عطاونا 1 سنتيمتر. شحال كتمثل 4 نيوتن. انا شنو عندي بي و ار غادي نمثلهم. اذا باش نمثل بي خصني 4 نيوتن. 4 نيوتن سي 1 سنتيمتر، يعني بي غادي تكون طول ديال داك لا فليش 4 سي 1 سنتيمتر. الا خديت ار لقيتها 10 نيوتن، الا بغيت نمثلها خصني 2,5 سنتيمتر. اذا باش نمثل هاد لي دو فورس اولا خصني بي نكون عارفه لي كاركتيرستيك ديالها. اذا كنعرفوا حنا بان ديما بي point d'action c'est le centre de gravité. alors هنايا تمثيل هنايا بي منين كنبداو بي من centre de gravité. d'un centre de gravité عندنا هنايا كنبداو وكتكون بي vers le bas، ديما هي من الاعلى نحو الاسفل، يعني vers le bas. وهاد الطول ديال هاد لا فليش شحال سي 1 سنتيمتر. دابا الا بغينا نمثلو ار وتجينا صحيحه، اما نمثلو ار ان و ار تي وعاد نلقاو ار، ولا نكونوا عارفين هاد فين نكونوا حسبناها باش نعرفوا هنايا شحال هاد زاويه الميال. اذا الا بغينا هنايا نمثلو ار ان، هادي سي ار ان. الا بغينا نمثلو ار ان عندنا ار ان اتاكال 8 نيوتن، يعني الا بغينا 8 نيوتن نمثلوها خصنا 2 سنتيمتر. اذا كنبداو ار ديما كنبداوها من البوان من السونتر ديال هاد لا سورفاس. اذا ديما غادي نبداها من هنا، كنبداو بي من سونتر دو غرافيتي ديال لو كور كامل، ولكن ار كنبداوها من سونتر دو كونتاكت entre le corps et le plan horizontal. c'est ça le point. يعني من هنا كنبداو R1 كتكون normal perpendiculaire au plan، يعني من هنا لهنا خص 2 سنتيمتر. RT tangentiel وشحال فيها 1,5 سنتيمتر، حيت هي كتساوي 6 نيوتن. يعني لا خديت ليشيل اللي عطاوني راه غادي نلقى 1,5 سنتيمتر. دابا غادي تكون RT tangentiel يعني باراليل لهاد لو بلان، ولكن ماشي لهاد الجهه، لان الا كانت لو سونس دو موفمون لهاد الجهه هاد ار تي كتكون الجهه الاخرى، لان قلنا هاد ار كتكون مايله للجهه او كونترير ديال سونس دو موفمون. وبالتالي الا لقيت ار ان و ار تي كنلقى ار. اذا هنايا كنرسمو ار وكنلقاو فيها كنديروا فيها 2,5 سي 2,5 حيت شحال لقينا سي 10 نيوتن سي 2,5 غادي نلقاو هنايا سنتيمتر. اذا هذه هي ار تي اي سي لونغل سا سي لونغل دو فروتمون. اذا هذا هو التمرين. هنا خصنا نردو البال غير كيفاش نرسمو هاد لي فورس. انا غندير لكم واحد الفيديو خاص اللي غادي نوريكم فيه كيفاش ديروا الاسقاطات لا بروجيكسيون دي فورس سور لي زاكس او اكس و او واي، فاش كيكون عندي بلان اوريزونتال وحتى فاش كيكون عندي بلان انكليني. لان فاش كيكون البلان انكليني كتكون شي شويه كيجي الكلام صعيب انهم يديروا لا بروجيكسيون، يعني يديروا الاسقاط ديال المتجهات على les deux axes OX et OY. Un corps solide S de masse M est égal 5 kg et en équilibre sur un plan incliné d'un angle alpha par rapport à l'horizontale. يعني هنايا واحد لو كور S، ولكن هاد المرة
le plan ماشي horizontal ولكن incliné مائل بواحد الزاوية اللي كنسميوها alpha. Sachant que la force R exercée par le plan incliné sur le corps compense le poids P de ce corps, représenté sur le schéma de la figure, la force R à l'échelle 1 cm pour 20 newtons. Le contact entre le corps S et le plan incliné est-il avec ou sans frottement justifié? L'intensité de la force pressante F exercée sur la surface du plan incliné par le corps représente 57,2% du poids de ce dernier. Représentez la force F sur le schéma à la même échelle que précédemment. Déterminez la valeur de la pression P à la surface du contact. أول حاجة عندي les données. Les données ديالي CM est égal 5 kg, G est égal 9,8 newton divisé par le kilogramme et S c'est la surface de contact entre le corps S et le plan incliné, c'est 40 cm au carré. Première question. Représentation de la force F. Alors, je نطلبوا منا أننا نمثلوا هاد la force R. هاد R c'est la réaction. C'est la force exercée par le plan incliné sur la surface. إذا باش نعرف أنا كيفاش غادي نرسم هاد R خاص نعرف لي كاركتيرستيك ديالها. وانا ما عطاونيش لي كاركتيرستيك دو ار مي قالوا لي واحد الحاجه اللي هي مهمه في ليكزارسيس قالوا لي بان la force R exercée par le plan incliné sur le corps compense le poids P. شنو كتعني هاد الجمله؟ اذا هاد الجمله الا ما فهمتهاش ما يمكنش نعرف لي كاركتيرستيك دو ار. اذا فاش كنقولوا بي فاش كنهضروا على بي et R se compense شنو كتعني هادي؟ اذا فاش كنهضروا على لي دو فورس se compense يعني بان هاد بي و R ayant même ligne d'action ou عندهم de sens opposés. De sens opposés ou même intensité. هذه هي كتعني نكملوا بعدا intensité. إذن هادشي اللي كيعنيه P et R se compense. يعني P و R تتوازن وحنا شفنا العام اللي فات راه شفتوا في السنه الثالثه بان باش يكونوا واحد القوتين باش يكون واحد الجسم فيه توازن خاص يكون القوتين نفس خط التاثير هي ميم لين داكسيون دو سونس اوبوزي يعني يكون عندهم واحد منحيين متعاكسين ويكون عندهم ميم انتنسيتي نفس الشده. إذا من هنا غادي نعرف لي كاركتيرستيك دو ار بويسك كنعرف لي كاركتيرستيك دو بي. اذا حنايا عندنا بي ديما اذا هنايا بي كنبداوها بالسونتر دو غرافيتي وكتكون فيغ لو با وكنديروا السهم هنايا. غير هنايا خاصنا نعرفوا شحال شنو كتساوي l'intensité de P. اذا R c'est l'intensité de R est égale l'intensité de P. ومنين غنجبدوا l'intensité de P c'est 1 fois G. C'est la masse du corps fois l'intensité de pesanteur. La masse c'est 5 fois 9,8. إذا كنشوفوا كنخرجوها في الكالكول وكنلقاو بأن راه R est égal P est égal 49 نيوتن. إذا باش نمثلو هاد لا فورس عطاونا هنايا ليشيل
1 سنتيمتر غادي كل 20 نيوتن غناخدو لها 1 سنتيمتر. 1 سنتيمتر لكل 20 نيوتن. حنا شنو عندنا هنايا؟ عندنا 49 نيوتن. اذا باش نعرف شحال غادي ندير 49 ديفيزي بار 20 غادي نلقاو راه خصنا شحال سنتيمتر 2.45 سنتيمتر. يعني باش نمثلو هاد القوه اللي لانتونسيتي ديالها 49 خصنا 2.45. ثاني دابا عندي كلشي. اذا كنمثل بي vers le bas وشحال سي 2.45 تقريبا راه 2.5 سي بي. دابا هما ما طلبوش منا اننا نمثلو بي ولكن طلبوا منا اننا نمثلو ار. اذا ار منين غادي نبداوها؟ غنبداوها من السونتر لا سيرفاس دو كونتاكت من هنا. اذا غادي تكون vers le haut و نفس l'intensité c'est 2.45. voilà c'est R. هذه هي R. من بعد شنو قالوا لينا؟ le contact entre le corps S et le plan. السؤال قالوا لنا le contact entre le corps et le plan incliné est-il avec ou sans frottement. يعني واش هذا الكونتاكت كيكون باحتكاك او بدون احتكاك. اذا هنا كنشوفوا R est incliné d'un angle alpha par rapport à la normale au plan. يعني كنرسموا هاد لا نورمال، هذا هو لا نورمال au plan يعني perpendiculaire au plan incliné. كنشوفوا بان هاد R est incliné par un angle alpha. alors le contact se fait avec frottement. Donc le contact se fait avec frottement. وقالوا لنا justifier يعني نعطيو التعليل. يعني شنو غادي نديرو حنايا؟ باسكو car ولا باسكو R est incliné d'un angle phi par rapport à la normale au plan de contact. ولا نقولوا بان الا مبغيناش نكتبوا هذه الجمله غنقولوا بان R n'est pas perpendiculaire au plan de contact. لان فاش كيكون عندي موفمون sans frottement كيكون عندي R est perpendiculaire au plan de contact. ولكن هنايا لا. في السؤال الثالث شنو قالوا لنا؟ l'intensité de la force F exercée sur la surface du plan incliné par le corps représente 57,2% du poids de ce dernier. Représenter la force F. شنو هي هاد la force F؟ قلنا c'est la force pressante. La force pressante sur le plan de contact. La force pressante فين غادي تكون؟ غادي تكون قلنا فاش هضرنا على les forces pressantes قلنا دائما كيكونوا perpendiculaires au plan وكناخذو في السونتر ديال la surface de contact. عندنا هنايا c'est le centre de surface de contact. يعني الا بغينا هاد F يعني خصنا نمثلوها من هنا وكتكون vers هاد لو بلان. اذا هنايا باش نمثلوها خصني اولا نحسبها شحال. وما شنو قالوا لي؟ قالوا بان هاد F تمرين قالوا لنا بان هاد F
l'intensité ديالها شحال كتمثل 57,2% du poids. Then c'est la valeur du poids fois 57,2 d'un% إذا كنقسمو على 100 وكنلقاو شحال هي هاد F. دان F كنلقاوها تقريبا 28 نيوتن. دان هذه هي لا فورس بريسونت، يعني داك القوه الضاغطه اللي كتضغطنا على هاد لو بلون دو كونتاكت ولا على هاد لا سورفاس دو كونتاكت اونتر لو كور اي لو بلون. دان كيفاش غادي ندير نمثلها؟ هنا عندنا 1 سنتيمتر لكل 20 نيوتن. انا عندي هنايا 28 نيوتن. دان شحال غادي نحتاج؟ غندير 28 ديفيزي بار 20 غادي نلقى تقريبا 1,4 سنتيمتر. يعني باش نمثلها خاصني 1,4 سنتيمتر ونبداها من هنا، وبالتالي غادي تكون كتبدا من هذا البوين، من هذا السونتر دو لا سورفاس دو كونتاكت و 1,4. دان هذه هي la force pressante, c'est F, la force pressante. C'est déterminer, dernière question, c'est déterminer la valeur de la pression P à la surface du contact. دان هنايا باش نلقاو la valeur de la pression شنو كنحتاج la relation ديالي P est égale F, c'est la force pressante divisée par la surface de contact. عندي هنايا la force pressante c'est 28 newtons وعندي la surface de contact c'est 40 centimètres au carré. دابا هنايا باش خصني نحترم لي زونيتي، هذه خصها تكون بالمتر كاري وهذه بالنيوتن و بي غادي تكون بالباسكال. دابا هنايا باش نحسب 40 سنتيمتر كاري بالمتر او كاري شنو كنحتاج؟ غادي ندير واحد الجدول اللي غيجيكم بسيط وما غاديش تبقاو تلفوا في هاد لي زونيتي. هنايا غادي ندير سي لو متر او كاري وهنايا ديسيمتر او كاري وهنايا سنتيمتر كاري وعاد نزيدو ولا كان عندنا شي حاجه بالمليمتر او كاري. اذا هاد لي كولون هنايا غادي نقسموهم على جوج وبالتالي الا بغيت 40 سنتيمتر كوب سنتيمتر او كاري بلوتو سي 0,004 سي 0,004 متر او كاري. الا ما بغيتوش ديروا الجدول غديروا بحال اللي كتحولوا 40 سنتيمتر للمتر. يعني الا بغيت نحول من سنتيمتر للمتر كندير راه 40. الا بغيت نحولها من سنتيمتر للمتر سي 10 على بويسونس موان 2 ولكن كنعاود نكتب هاد او كاري. يعني الا ما بغيتش نخدم هاد الجدول، لان هادو هما جوج طرق باش تلقاو نفس النتيجه. كنجي كندير لابليكاسيون نيميريك ديالي P est égal 28 divisé par 0,004 وكتعطينا سي 7000 باسكال. ونقدو هادي نكتبوها بشي يونيت اخرى، مثلا نكتبو 70 هكتو باسكال ولا نردوها للبار ولا المهم نخليوها هكا، لان مطلوب منا غير نحسبوا لا بريسيون، ما مطلوبش منا نحولوا لشي وحده اخرى. من بعد غندوزو لا دوزيام سيري اللي غيكونوا فيها دي زيكزارسيس concernant la force pressante et la notion de pression.